انجيلكم محرف، تعبدوا ثلاث آلهة مثل الببغاء. شو بيسمعوا من هول الناس بيجي بيخبروك اياها. تعال خليني خبرك هالكلمتين، اسمعهم كتير منيح. اول شي بنشكر الاب السماوي اللي ارسل ابنه الوحيد الى العالم ليخلص الناس من الهلاك. تاني نقطة، نشكر الرب يسوع المسيح يلي تعذب وانصلب ومات وبعد 3 أيام قام من بين الأموات كرمالنا، كرمال نوثق فيه ونوثق بوعده ونوثق بخطواته وتعاليمه. نحن نتعمد بالروح القدس كرمال يضل يرافقنا لآخر يوم بحياتنا ونكون طاهرين، يكون عنا روح طاهرة. نحن الوحيدين يلي عنا الخلاص والحياة الأبدية، الحياة الأفضل مع يسوع المسيح. يلي بده يآمن بالرب يسوع المسيح رح ينال ذات الشيء، لأنه هو أجا لكل البشرية، مش لإنسان، لطائفة معينة أو دين معين. يسوع المسيح بيحب كل العالم، بس بده الناس تحبه وتعطيه من كل قلبه وإيمانه صلاته وكل خطوة نحن كمان اللي بنخطيها على الأرض. بحبكن كتير. باسم الآب والابن روح القدس إله واحد، آمين. بحبكن.